نبداو في التمرين ديالنا. الفقرة الأولى لدينا الدالة جي دو إكس كتساوي واحد ناقص واحد على إكس أس اثنان زائد إلين دو إكس. السؤال ديالنا هو كالتالي: رقم واحد، بين أن جي بخيم دو إكس كتساوي واحد على إكس أس ثلاثة زائد واحد على إكس. إذا خصنا نحسبو الاشتقاق ديال الدالة ديالنا. إذا ناخدو جي دو إكس كتساوي واحد ناقص واحد على إكس أس اثنان زائد إلين دو إكس. إذا تبريم اشتقاق هنا بين قوسين بخيم إي إلين دو إكس كذلك الاشتقاق ديالو. إذا جي بخيم دو إكس تساوي الاشتقاق ديال واحد إيكالا زيرو ناقص بين قوسين الاشتقاق ديال واحد على إكس أس اثنان اللي هي ناقص جوج إكس على إكس أس ربعة زائد واشتقاق إلين دو إكس اللي هي واحد على إكس كخاصية. إذا الخاصية شنو كتقول؟ كتقول الإلين دو إي، يعني الدالة اللي بغات تكون هنا الاشتقاق ديالها كيساوي إي بخيم على إي. إذا الاشتقاق ديال الإلين ما بداخل الإلين بخيم على نفسه. هذه هي الخاصية اللي كنستعملو في الاشتقاق ديال الدالة إلين. إذا تبقى لنا جي بخيم دو إكس تساوي ناقص تساوي ناقص مع ناقص تتحيد ونختزل منا إكس مع إكس. إذا غتبقى لنا جوج على إكس أس ثلاثة زائد واحد على إكس. وهكذا نكون بينت الاشتقاق ديالي اللي هو بين أن جي بخيم دو إكس كتساوي جوج على إكس أس ثلاثة زائد واحد على إكس. إذا نمشي للسؤال اللي موراه. من بعد ما حسبنا الاشتقاق كيجي السؤال: استنتج الرتابة. إذا من بعد ما حسبنا الاشتقاق كذلك نقول نجاوبو: لا، استنتج أن الدالة جي تزايدية على المجال زيرو بليس لانفيني. لماذا المجال زيرو بليس لانفيني؟ لأن الدالة معرفة على هذا المجال هذا اللي هو صفر جيسكا بليس لانفيني. إذا باش نبينو أن الدالة تزايدية على المجال زيرو بليس لانفيني خصنا أول حاجة نديرو دراسة إشارة جي بريم دو إكس. سي بيان. إذا مع ندير دراسة إشارة جي بريم دو إكس، حنا لدينا جي بريم دو إكس حسب السؤال. لدينا جي بريم دو إكس اللي جاوبنا عليها من قبل. جي بريم دو إكس كتساوي واحد على إكس جوج على إكس أس ثلاثة زائد واحد على إكس. إذا بما أن إكس أكبر من أو أكبر قطعا من زيرو. لماذا؟ لأن المجال عندنا هنا زيرو ما دخلش. أكبر قطعا من زيرو لكل إكس من زيرو بليس لانفيني، يعني مهما يكون إكس ينتمي إلى المجال زيرو بليس لانفيني فإكس موجب قطعا. كذلك إكس أس ثلاثة أكبر قطعا من زيرو لكل إكس من المجال اللي هو زيرو بليس لانفيني. إذا إكس أكبر قطعة من زيرو، إكس أس ثلاثة أكبر قطعة من زيرو، إكس أكبر قطعة من زيرو، وبالتالي إذا جي بريم دو إكس أكبر قطعا من زيرو. ومنه فإن جي دو إكس تزايدية على المجال اللي هو من زيرو حتى البليس لانفيني. وهكذا غنكونو بينا الرتابة ديال الدالة، أولا درنا دراسة الرتابة ديال الدالة. إذا بعد نمشيو للسؤال جوج: تحقق أن جي ديال واحد كتساوي زيرو. لدينا جي دو إكس تساوي واحد ناقص واحد على إكس أس اثنان زائد الإلين دو إكس. إذا غنعوضو إكس بالعدد اللي هو واحد. إذا غتولي لنا جي ديال واحد تساوي واحد ناقص واحد على واحد أس اثنان زائد الإلين ديال
واحد. إذا حنا نعلم أن الإلين ديال العدد واحد إيكالا زيرو. سي بيان. دونك جي ديال واحد اش غتساوي لنا؟ هي واحد ناقص واحد زائد زيرو اللي هي زيرو، إذا تساوي زيرو. يعني تحققنا بلي راه جي ديال العدد واحد كتساوي، أولا الصورة ديال العدد واحد كتساوي لنا زيرو. إذا نمشيو للفقرة الثانية من السؤال اللي كتقول إذا من بعد ما تحققنا أن جي ديال واحد كتساوي زيرو، الفقرة الثانية السؤال ثم استنتج أن جي دو إكس أصغر من أو يساوي زيرو على المجال زيرو واحد، و جي دو إكس أكبر من أو يساوي زيرو على المجال واحد بليس لانفيني. إذا حنا عندنا نعلم أن الدالة، نقولو بما أن الدالة جي دو إكس سبق لنا وجاوبنا عليها في السؤال رقم واحد، كيما دايره هاد الدالة تزايدية. هذا العامل الأول أو المعطى الأول. كذلك لدينا جي ديال العدد واحد، يعني صورة العدد واحد كتساوي زيرو. إذا شنو نستنتج؟ نستنتج أن جي دو إكس أصغر من أو يساوي جي ديال العدد واحد على المجال اللي هو زيرو واحد. يعني المجال اللي هو زيرو واحد جي دو إكس أصغر من واحد. جي دو إكس أصغر من واحد. إذا جي دو إكس أصغر من جي دو إكس أصغر من جي دو واحد، وجي دو واحد كتساوي هي زيرو. إذا جي دو إكس أصغر من العدد زيرو. جي دو إكس أصغر من زيرو. كذلك جي دو إكس أكبر من جي ديال واحد على المجال واحد بليس لانفيني. نعاود. إذا على المجال زيرو واحد عندنا جي دو إكس أصغر من جي دو واحد. على المجال واحد بليس لانفيني، إذا أولا لكل إكس ينتمي إلى بليس لانفيني، دونك دائما جي دو إكس أكبر من أو يساوي العدد واحد. يعني جي دو إكس أكبر من أو يساوي زيرو. لماذا؟ لأن صورة العدد واحد هي زيرو. وبالتالي حنا قد بينا بلي جي دو إكس أصغر من زيرو على المجال واحد زيرو واحد، و جي دو إكس أكبر من زيرو على المجال واحد بليس لانفيني. إذا نمشيو للجزء الثاني من التمرين. عندنا الدالة اف دو إكس كتساوي واحد زائد إلين دو إكس الكل أس اثنان زائد واحد على إكس أس اثنان، وهاد الدالة هادي معرفة على المجال اللي هو زيرو بليس لانفيني. إذا كأول سؤال بين، سؤال واحد، بين أن ليميت دو إكس تؤول إلى زيرو بحيث إكس أكبر من زيرو، يعني على يمين العدد زيرو، ديال إف دو إكس كتساوي لنا هي بليس لانفيني. إذا نبداو على بركة الله التبيين ديال الأعداد. يمكن لي منكتبش هادي، كتب زيرو بليس يعني على يمين زيرو. نعوض الدالة بالقيمة ديالها اللي هي واحد زائد الإلين دو إكس أس اثنان زائد واحد على إكس أس اثنان. إذا هنا نحاول نجزئها على هاد الشكل باش تبان واضحة أكثر. عندنا ليميت دو إكس طون فيغا زيرو بليس ديال إلين دو إكس كتساوي موال لانفيني. هذا شنو كيعني؟ بلي ليميت دو إكس طون فيغا زيرو بليس ديال هاد العدد هذا اللي هو واحد زائد إلين دو إكس أس اثنان. إلا جينا خدينا هنا موال لانفيني زائد واحد هي موال لانفيني، لكن أس اثنان اللي هو أس عدد زوجي، إذا تولي لنا هي بليس لانفيني. كذلك عندنا ليميت دو إكس طون فيغا زيرو على اليمين ديال واحد على إكس كاري كتساوي هذه هي بليس لانفيني. واحد على زيرو بليس اللي هي بليس لانفيني. ومنه فإن ليميت دو إكس
طون فيغا زيرو بليس يعني على يمين زيرو د اف دو اكس اش كتساوي لنا هي بليس لانفيني بكل بساطة. نمشيو للسؤال اللي من بعدو. بينا ليميت دو اكس طون فيغا زيرو بليس د اف دو اكس كتساوي بليس لانفيني يعني زائد ما لا نهاية. إذا نمشيو للتأويل الهندسي ديال هاد النتيجة. إذا نأولو هاد النتيجة هندسيا بما أن ليميت دو اكس طون فيغا صفر على اليمين ديال اف دو اكس كتساوي زائد ما لا نهاية. إذا سي دو اف أولا منحنى الدالة اف يقبل مقارب عمودي على محور الأفاصيل على يمين. إذن السؤال الثاني أحسب ليميت دو إكس تؤول إلى بليس لانفيني دو إف دو إكس. ليميت دو إكس تؤول إلى بليس لانفيني ونعوضو إف دو إكس بالقيمة ديالها اللي هي واحد زائد الإلين دو إكس أس إثنان زائد واحد على إكس أس إثنان. إذن كذلك عندنا ليميت حسب الخاصية ليميت دو إكس طون فيغا بليس لانفيني ديال إلين دو إكس كتساوي بليس لانفيني. ليميت دو إكس طون فيغا بليس لانفيني ديال واحد زائد إلين دو إكس أس إثنان. تساوي لنا هادي عندنا إلين دو إكس هي بليس لانفيني واحد زائد بليس لانفيني بطبيعة الحال هي بليس لانفيني أس إثنان كذلك هي بليس لانفيني. كذلك ليميت دو إكس تؤول إلى بليس لانفيني ديال واحد على إكس أس إثنان هي عدد على ما لا نهاية اللي هي زيرو. ومنه فإن سؤال زوج باء بين أن ليميت دو إكس تؤول إلى بليس لانفيني ديال واحد زائد إلين دو إكس على الكل أو كاري على إكس كتساوي زيرو. ثم بين أن ليميت دو إكس طون فيغا بليس لانفيني دو إف دو إكس على إكس إيكالا زيرو. إذا نبداو نجاوب السؤال الفقرة الأولى ثم الفقرة الثانية من السؤال. إذا ليميت دو إكس طون فيغا بليس لانفيني ديال واحد زائد إلين دو إكس الكل أو كاري على إكس. إذا الطريقة اللي كتبان لي مناسبة في هذه الحالة هي ندير النشر ديال هذا العدد هذا على شكل متطابقة الهامة رقم واحد. يعني ليميت دو إكس طون فيغا بليس لانفيني ديال واحد جوج إلين دو إكس زائد إلين دو إكس أس إثنان على إكس. إذا من بعد نهرس الكسر ديالي نقسم هذا الكسر يجيني ليميت دو إكس طون فيغا بليس لانفيني ديال واحد على إكس زائد جوج إلين دو إكس على إكس زائد إلين دو إكس أس إثنان على إكس. مزيان. هنا غنحاول ندير واحد التذكير على بعض الحالات. عندنا الإلين ديال إكس أس إن هذيك خاصية ديال الإلين كتساوي هي إن إلين دو إكس. إذا الأس داخل الأقواس ماشي خارج الأقواس بحال هاد الحالة هادي. مزيان. إلا خدينا ليميت دو إكس طون فيغا بليس لانفيني ناخدو واحد على إكس ناخدو واحد على إكس غتبقى عادية زائد خلي جوج إلين دو إكس على إكس. إذا غنجي لهنا غنحاول نرفع هادي. إلا رفعتها درت هنا إلين دو جذر إكس أس إثنان يعني إكس كتساوي هي جذر إكس أس إثنان طونكو إكس طون فيغا بليس لانفيني يعني اللي هو عدد موجب. مزيان. هنا الكل أو كاري هي مازال.
نجي هنا كذلك ندير جذر إكس أس 2. إذا ليميت دو إكس تنفيغا بليس لانفيني، 1 على إكس زائد جوج إلين دو إكس على إكس زائد، إذا هاد الأس حسب هاد الخاصية نخرجو هنا، إذا غيقول لي 4 علاش أس جوج الكل أس جوج إلين دو إكس. دونك هنا أس 2 أس 2 يمكن لي ندير بين قوسين هنا جذر إكس عفوا على جذر إكس الكل أس 2. إذا وكذا نكون قد انتهيت من النهاية ديالي. لماذا؟ لأن الليميت دو إكس تنفيغا بليس لانفيني ديال إلين ديال جذر إكس على جذر إكس كتساوي زيرو. ليميت دو إكس تنفيغا لإلين دو إكس على إكس كذلك حسب الخاصية كتساوي زيرو. وكذلك الليميت دو إكس تنفيغا بليس لانفيني ديال 1 على إكس حتى هي زيرو، عدد على بليس لانفيني هي زيرو. ومنه ليميت دو إكس تؤول إلى بليس لانفيني ديال 1 زائد إلين دو إكس الكل أس 2 على إكس كتساوي زيرو. إذا نبين من بعد ما بينا ليميت دو إكس تنفيغا بليس لانفيني دو 1 زائد إلين دو إكس الكل أو كاري على إكس كتساوي زيرو، نبين أن ليميت دو إكس تنفيغا بليس لانفيني إف دو إكس على إكس كتساوي زيرو. إذا ليميت دو إكس تنفيغا بليس لانفيني نعوض الدالة إف دو إكس بالقيمة ديالها اللي هي كالتالي: 1 زائد إلين دو إكس أس 2 زائد 1 على إكس أس 2 وهادشي كامل مقسوم على إكس اللي هي عندي هنايا على إكس. إذا شنو كتعطيني هادي؟ ليميت دو إكس تنفيغا بليس لانفيني. إلا عطيت هادي نحاول نهرس الكسر ديالي هنا، تجيني ليميت دو إكس تنفيغا بليس لانفيني 1 زائد إلين دو إكس أس 2 على إكس زائد 1 على إكس أس 3 مقلوب 1 على إكس أو كاغي مضروبة في 1 على إكس عطينا هي 1 على إكس أس 3. بطبيعة الحال هادي سبق لي وبينت أنها كتساوي زيرو، كذلك هادي كتساوي زيرو عدد على بليس لانفيني. ومنه ليميت دو إكس تنفيغا إكس تؤول إلى بليس لانفيني ديال إف دو إكس كتساوي لنا العدد اللي هو بليس عفوا اللي هو زيرو. سؤال جوج جيم: حدد الفرع اللانهائي بجوار بليس لانفيني. إذا بما أن ليميت دو إكس تنفيغا بليس لانفيني ديال إف دو إكس على إكس كتساوي زيرو، سبق حسبناها في جوج باء، وهادي هنا في هاد الحالة هادي راه الفرع اللانهائي هو محدد راسو براسو. إذا سي دو إف أولا منحنى الدالة إف يقبل فرعا شلجميا تجاه محور الأفاصيل بجوار بليس لانفيني. وهكذا نكونو حددنا الفرع اللانهائي. بحال هاد الأسئلة هادو كيكونو يعني خصهم غير شي شوية ديال تكون حافظ خطاطة ديال الفروع اللانهائية. إذا نمشيو من بعد السؤال 3: بين أن إف بخيم دو إكس كتساوي جوج جي دو إكس على إكس. إذا لدينا إف دو إكس كتساوي لنا 1 زائد إلين دو إكس الكل أس 2 زائد 1 على إكس أس 2. إذا ندير من بعد اشتقاق
ديال هاد الدالة. كذلك غندير الاشتقاق ديال هادي اللي غتعطيني هي جوج على شكل اف أس ان، الاشتقاق ديالها كتعطيني هي ان فوا اف بخيم مضروبة في اف أس ان موان زان. هادي كخاصية ديال اشتقاق دالة أس. إذا واحد زائد الين دو اكس بخيم مضروبة في واحد زائد الين دو اكس وزوج بطبيعة الحال ناقص واحد اللي هي واحد، لا داعي لكتابتها. وهنا اشتقاق ديال واحد على اكس كاري اللي سبقنا ديجا شفناها، لا تجينا هي ناقص جوج اكس على اكس أس 4. فوالا. دونك اف بريم دو اكس تساوي العدد جوج كثابت كما كتغيرش، اشتقاق دو واحد زيرو، اشتقاق ديال الين دو اكس سبقنا شفناها اللي هي واحد على اكس مضروبة أو عامل واحد زائد الين دو اكس ناقص زوج على اكس أس تلاتة. بطبيعة الحال غنختزلو اكس مع اكس. إذا اف بريم دو اكس تساوي إذا من بعد غنحاول نعمل بجوج على اكس جوج على اكس. إذا تجيني جوج على اكس عامل شنو بقى لي في الطرف واحد زائد الين دو اكس ناقص واحد على اكس أس اثنان. لماذا؟ لأن حتى هنا عملت بجوج على اكس. إذا هي اف بريم دو اكس، ما كتلاحظوا معايا هذه هي جي دو اكس، إذا تساوي جوج جي دو اكس على اكس. وهكذا غنكونو بيناها. إذا نمشيو دابا للشق الثاني من السؤال. إذا دراسة إشارة اف بريم دو اكس. عندنا اكس أكبر من زيرو لكل اكس من المجال اللي هو زيرو بليس لانفيني. هنا كنديرو الدراسة على المجال أولا مجموعة التعريف ديالنا اللي هي زيرو حتى البليس لانفيني. إذا اكس دائما عدد موجب، ومنه فإن إشارة اف بريم دو اكس هي إشارة جي دو اكس. عندنا لدينا حسب ما سبق بما أن جي دو اكس أصغر من أو يساوي زيرو على المجال اللي هو زيرو واحد، إذن اف بريم دو اكس أصغر من أو يساوي زيرو على المجال زيرو واحد، ومنه اف تناقصية على المجال زيرو واحد. كذلك بما أن جي دو إكس أكبر من أو يساوي زيرو على المجال اللي هو واحد بليس لانفيني، إذا اف بريم أكبر من أو يساوي زيرو على نفس المجال، ومنه فإن اف دو إكس تزايدية على المجال اللي هو واحد بليس لانفيني. إذن هكذا غنكون درت دراسة الرتبة على كل من مجالين زيرو واحد وواحد بليس لانفيني. إذا السؤال 3 باء ضع جدول التغيرات. حنا سبقنا وحددنا الرتبة ديال اف دو اكس. إذا بهذا الشكل هذا عندنا هنا زيرو، عندنا بليس لانفيني الدالة معرفة على المجال زيرو بليس لانفيني كتنعادم في واحد، وغير معرفة كذلك على في النقطة زيرو. من زيرو حتى لواحد عندنا الدالة تناقصية، من واحد حتى لبليس لانفيني وهادو عندنا الدالة تزايدية. إذا كيبقى لي نحسب بعد ما حسبنا الصورة ديال عدد واحد اللي هي زوج في الدالة، كذلك ديجا حسبنا الصورة ليميت ديال إكس طون فيغا زيرو على اليمين اللي صناها هي بليس لانفيني،
والليميت ديال إكس طون بليس لانفيني اللي صناها هي العدد بليس لانفيني. إذا السؤال كذلك مازال في ثلاثة باء. استنتج أن اف دو إكس أكبر من أو يساوي جوج. إذا تلاحظوا معنا هنا في جدول التغيرات عندنا الدالة تناقصية من 0 حتى لواحد، وكذلك تزايدية من واحد حتى لبليس لانفيني، بالإضافة للصورة ديال العدد واحد هي جوج. إذا بما أن اف دو إكس تزايدية على واحد المجال اللي هو واحد بليس لانفيني، و تناقصية على مجال زيرو واحد، إذن اف دو إكس تقبل قيمة دنيا عند واحد. يعني ماذا يعني هذا؟ يعني أن اف دو إكس أكبر من أو يساوي اف ديال العدد واحد. بما أن اف ديال العدد واحد كتساوي جوج، هادي هي الصورة ديال العدد واحد هي جوج اللي حسبنا في الدالة، ومنه فإن اف دو إكس أكبر من أو يساوي العدد جوج. يعني نجدو اف دو واحد وكنعوضوها بالقيمة ديالها اللي هي جوج. نمشيو للسؤال 4. أنشئ سي دو اف. نحاول نديرو واحد المعلمة هنا نوضحو لكم كيفية إنشاء سي دو اف. إذا على هاد الشكل هذا عندنا دالة كتقبل مقارب عمودي اللي هو على اليمين زيرو، كذلك كتقبل الفرع شلجمي. إذا ناخدو هنا إي، هذه هي الجي، إكريك، إكس. نحاول ندرج المعلم ديالي على هاد الشكل هذا، فوالا الشكل اللي كيناسب الشكل ديالكم أولا المنحنى اللي بغينا نرسموه. زوج ثلاثة ناقص واحد ناقص جوج سويت. راه باغيين تدريجات هنا زيرو أصل المعلم. عندنا الدالة نرجعو لجدول التغيرات ديالنا. كنلاحظو من خلال جدول التغيرات أن الدالة تناقصية من زيرو حتى لواحد، وتزايدية من واحد حتى لبليس لانفيني. مزيان. إذا تناقصية عندنا زيرو وعندنا هذا هو العدد واحد، كم دايرة الدالة تناقصية، والصورة ديال واحد الصورة ديال العدد واحد اللي هي جوج، لكن كيقبل واحد المقارب اللي هو مقارب عمودي. إذا الدالة تكون جاية من هنا حتى لهاد العدد هذا اللي هو جوج، الصورة ديال واحد. إذا تناقصية وتزايدية من واحد حتى لبليس لانفيني، وكيقبل فرع شلجمي. إذا غدير بحال ديك الشكل ديالها سي دو اف. حل 5. عندنا إي كتساوي الانتيغرال من واحد إلى الإكسبو ديال واحد زائد إلين دو إكس دو إكس، كذلك جي كتساوي من واحد إلى الإكسبو ديال واحد زائد إلين دو إكس الكل أس اثنان دو إكس. نمشيو للسؤال 5 ألف. بين أن غروند اش دو إكس كتساوي إكس إلين دو إكس هي الدالة الأصلية للدالة بتيت اش دو إكس كتساوي واحد زائد إلين دو إكس. إذا أسهل طريقة اللي يمكن لي نخدم بها هنا باش ندير الاشتقاق ديال هادي غتعطيني هي هادي، وأكيد إلا درت الاشتقاق ديال اش دو إكس ماجيسكيل وعطاتني هادي كتكون بالتالي هادي راهي الدالة الأصلية. إذا لدينا اش دو إكس كتساوي إكس إلين دو إكس. إذا درنا اشتقاق وكذلك هنا اشتقاق،
وبالتالي شنو غنحصل على واش اش بخيم دو اكس كتساوي هي اكس بخيم جداء دالتين مضروبة في الالين دو اكس زائد اكس مضروبة في الالين دو اكس بخيم. إذن اش بخيم دو اكس تساوي الشقاق ديال اكس هي واحد، دونك غتبقى لنا في الطرف هذا الين دو اكس زائد الشقاق ديال الين دو اكس اللي هي واحد على اكس، إذن في واحد على اكس، وبالتالي اش بخيم دو اكس اش بخيم دو اكس كتساوي الين دو اكس زائد واحد، إذن كتساوي هي اش دو اكس. ومنه فإن اش دو اكس هي الدالة الأصلية للدالة بتيت اش دو اكس. إذن نكون بينت بلي نقول اش ماجيسكيل هي الدالة الأصلية ديال هاد الدالة هادي. إذن فنحتاج هاد الدالة نحتاجها في حساب التكاملات ديالي. السؤال اللي من بعد استنتج أن إي كتساوي الإكس بون. إذن كيف؟ إذن نلجأ لحساب لانتيغرال. حنا لدينا إي كتساوي من واحد لأو ديال واحد زائد الإلين دو إكس دي إكس. إذن إي كتساوي الدالة الأصلية ديال واحد زائد إلين دو إكس اللي بينا في هاد السؤال. إذن الدالة الأصلية ديال العدد اللي هو واحد زائد إلين دو إكس هي إكس إلين دو إكس. إذن مباشرة غنعوض بالدالة الأصلية ديالي. إذن إي تصبح تساوي هي إكس إلين دو إكس من واحد لإكس بون. إذن نبدا الحساب ديالي عادي حسب القواعد. دونك غتجيني كنعوض بأو هي الأولى، يعني إكس بون إلين إكس بون ما كانت شي إكس كنعوضها بهاد الإكس بون هذا ناقص واحد في الإلين ديال واحد. إذن تساوي عندنا لاحظوا معايا الإكس بون مع الإكس بون هذا مع هذا كيعطيني النتيجة ديالو هي واحد. إلين ديال واحد هي زيرو، زيرو مضروبة في واحد بطبيعة الحال هي زيرو، واحد مضروبة في أو هي أو. ومنه فإن إي اش كتساوي لنا الإكس بون، وهكذا نكونو استنتجناها بسهولة. نمشيو للسؤال 5 باء. بين أن جي كتساوي جوج إكس بون ناقص واحد. إذا لدينا جي تكامل من واحد الإكس بون ديال واحد زائد إلين دو إكس الكل أو كاري دي دو إكس. إذا في هذه الحالة نستعمل ما يسمى بالمكاملة بالأجزاء. إذا غناخد إي بخيم في بهذا الترتيب هذا كيكون ساهل أكثر، هنا في بخيم. إذا إلا خديت الدالة الأصلية ناخد هنا واحد المشتقة عفوا واحد، إذا الأصل ديالها هو إكس. واحد زائد إلين دو إكس أو كاري. إذا الاشتقاق ديال هذا مع نحسب هذا العدد الاشتقاق ديالو غتعطيني هي جوج على إكس عامل لواحد زائد إلين دو إكس. من بعد إي فوا في ناقص لانتيغرال ديال إي فوا في بخيم. إذا جي تصبح كالتالي اللي هي إكس عامل لواحد زائد إلين دو إكس أو كاري من واحد لإكس بون ناقص لانتيغرال هادي خاص هي كنطبقها من واحد لأو ديال إكس فوا يعني إكس جداء زوج على إكس عامل لواحد زائد إلين دو إكس. من بعد ندوز نحسب الجزء هذا. دونك غتجينا هي نعوض ديما كنعوض بهذا العدد هو الأول، من بعد ناقص ونعوض بهذا العدد، يعني واحد
تجينا أو عامل لي واحد زائد إلين ديال أو القوس ديالي ناقص واحد عامل لي واحد هنا أو كاري عامل لي واحد زائد الإلين ديال واحد أو كاري ناقص الانتيغرال من واحد لأو ديال اختزل إكس مع إكس بقالنا هنا جوج من حقنا نخرجوها لهنا إذا تبقالنا واحد زائد إلين دو إكس بطبيعة الحال دو إكس. مزيان إذا جي تساوي إلا حسبنا إلين د لإكسبو هي واحد واحد زائد واحد هي جوج وجوج أس اثنان اللي هي ربعة دوك تجينا ربعة أو هنا ناقص إلين ديال واحد زيرو إذا ناقص واحد هنا ناقص جوج وسبقنا وحسبنا هادي اللي هي كتساوي لنا إي و إي صناها كتساوي لنا هي أو إذا ناقص جوج أو يعني جي تساوي ربعة أو ناقص أو جوج أو اللي هي جوج أو أو جوج إكسبو ناقص واحد وهكذا نكونو بينا بلي جي كتساوي جوج إكسبو ناقص واحد.